عسلامة، جيسبيغ راكم كاملة ملاح. اليوم مع هاد الشتيوة والبرد خيرت ندير لكم اون غوسيت تاني تراديسيونيل. رانا قاعدين غير في تراديسيونيل، و لو بوت تاعنا مهاد الاطباق التقليديه سي كو اليوم جايين مورانا ان شاء الله ما ينساوهمش كيما حنا خلاوهم لنا مالينا. الوغ اليوم عندنا كم طبق نورمالمون راكو بو دوفيني، راكو تشوفوا غير الحشاوش غير الخضوريه اي تو سا. اليوم عندنا الفليو اللي هي سي اون بلانت بارفومي. اليوم نديرو ان شاء الله بطاطا فليو. الوغ عندنا الفليو اللي كنا نقيناه، نقوه بيان من بعد نشلوه. عندنا البطاطا اللي نكونوا قطعناها اون دومي رونديل، نص دائريه، وتكون ماشي رقيقه بزاف، ماشي كيما تاع الكراطا، كيما تاع الشطيطحه بطاطا. عندنا الثوم ولا عندنا الفلفل دريس اللي رانا رايحين ندرسوهم اونصومبل هادوما. الوغ بور كومونسي الفليو تيلاق نقوه. فوالا هاو الفليو كيفاش يجي، جو في فو مونطري شويه ابوبري. الفليو تاعنا هاوليك كيفاش يجي هكا اغصان. حنا واش نديرو؟ حنا نستغناو على الغصن الرئيسي هذاك ونحو كو لي فوي. فوالا نحو غير لي فوي الملاح، الاوراق غير الشابين، اللي ماشي شابين بيان سور نحوهم نرموهم. فوالا فوالا. والفليو هذا عندنا بلوزيوغ غوسيت ان شاء الله نديروهم به. ان شاء الله نهار اخر نديرو شربة تاع الفليو، نديرو خبز فطير بالفليو مع الوقت ان شاء الله. نسيو نديرو كاع لي غوسيت. فوالا فوالا. الفليو هنايا راهم قيقي كامله. دوكا نروح نشلو بالطبع، نقطرو ونتلاقاو باش نوجدو البطاطا فليو تاعنا. رانا ولينا مور ما نقيناه وقطرناه، دوكا نروحو ندرسو الثوم والفلفل الدريس باش نديرو الدرسه تاعنا. هنا عندنا الثوم، فوالا بسم الله، وانفيرون رويس صغير. وهنا عندنا فلفل دريس، اللي يحب الحار يكتر واللي ما يحبش الحار يدير غير رويس صغير. فوالا بسم الله. نديرو شويه الملح، شويه تاع ملح. هنا نبدا ندرس pour ne pas vous déranger. نكوبي لا كاميرا ونولو ان شاء الله. الوغ رانا ولينا من بعد ما درسنا الدرسه تاعنا راهي ندرست. دوكا نحط الطاجين تاعنا بسم الله. نديرو شويه ليدام، شويه بزياده تاني. دغتغولو هادي كل ما دير لي بلا تراديسيونيل دير الزيت بزياده. اي بان سي سا، هادو هما لي بلا تراديسيونيل يحبوا الفشوش. هنا نحكموا الدرسه تاعنا. ولي تقعد لنا في الوسمو نشلوه، نديرو لها شويه الماء، نحركوها هكا ونحطوها باش الثوم ما تحرقش. هلا نخلوها تقلى شويه ونولو. هنايا رانا ولينا لكم
من بعد ما الثوم تقلات شويه درنا لها شويه الماء هذاك اللي شلنا به المهرز باش ما تتحرقش. هنايا نرمو البطاطا تاعنا تتقلى شويه، بيان سور كل واحد يدير على حساب افراد العائله، توجور نقولوها. فوالا نخلوها تتقلى شويه. هنا سمحوا لي نسيت ما درتش العكري. فوالا شويه برك عكري باسكو انا درست فلفل دريس ديجا، دونك جي با بيزوان دو بوكو. فوالا كي ندرسو فلفل دريس واللي ما ياكلش الحار، اللي ما ياكلوش الحار يقدروا ما يدرسوهش، جوست يحطوا فلفل عكري حلو والثوم والملح يدرسوهم. ابخي يرمو هذاك الراس يرمو هكاك صحيح. فوالا نخلوها تتقلى. اون باراليل نروحو نديرو خبز فطير. خبز فطير اللي اون فا لاكومباني مع هاد بطاطا فليو. دوك نولو ليكم. الوغ دوكا نديرو خبز فطير تاعنا اللي اون فا لاكومباني. هنايا عندنا لا سومول موين، الدقيق المتوسط، سورتو ما نديروهش بالدقيق الرقيق. خبز فطير يجي بالدقيق المتوسط. عندنا اللي يحب يديرو بزيت الزيتون او يديرو بزيت الزيتون، اللي يحب يديرو بزيت سونغو يديرو بزيت سونغو. انا نديرو بزيت الزيتون. عندنا اونفيرون فنجان غير ربع تاع زيت زيتون. هاوليك فوالا نديرو. عندنا على راس المغرفه لا لوفيور بولونجير على راس المغرفه. انا هنا درت قيس خبيزه برك. فوالا والملح نحطوا الملح من جهه ولا لوفيور من جهه. فوالا و pour plus de croustillance نديرو شويه تاع لا لوفيور تاع الكاطو. فوالا نروح انا نحطو في البيتران يتنعجن. اللي ما عندهاش بيتران تعجنو بيدها باسكو ينيسيسيت با بزاف العجين، غابيد جوست ينطم ونخلوه يروبوزي شويه ابخي نطيبوه اونصومبل. هنا اللي في بعد ما تخلط الزيت وكاع لي زانغريديون نزيدو الماء، مي سوف كو لازم يكون بارد، ماشي بارد من الفريجيدير، بارد من العين مش بدير ماشي سخون. فوالا باراليل عندنا هنايا البطاطا تاعنا تقلات، نمرقوها من الطرف بالماء السخون وما نمرقوش بزاف باش ما تجيناش تراره. فوالا هنا نخلو البطاطا تاعنا طيب حتى كي يدخل لها الطياب، نشوفو دخل لها الطياب لتما نولو باش نرمو الفليو. ا توت الور. رانا ولينا ليكم من بعد ما طابت البطاطا تاعنا، دوكا نروحو نحطو الفليو. فوالا نحطو اون بون كونتيتي تاع الفليو.
كي نقولوا بطاطا فليو صافي دير الفليو كتر من البطاطا، ماشي بطاطا كتر من الفليو. فوالا دوك هذا كامل يدبل ويحبط. فوالا نعاودو نغطوه عليه نخلوه يحبط. كي يشرب شويه خلاص دوكا راهو يطيب في دامو. نجو نعقدوه اولو كان تشمو الريحه تاع الفليو كيفاش راهي. اون باراليل نروحو نطيبو اغرو مقوران تاعنا اللي هو خبز فطير تاعنا. الوغ دوكا ولينا الخبز فطير ديالنا نروحو نحلوه. خليناه ربوزه شويه نحلوه. باش تجيكم لا ميثود سهله حكموا ان بابي كويسون وحلو فوقو باش كي تحطوها ما تعوجلكمش. نسقموها. انا هنايا قبل ما نحطها ندهنها بزيت الزيتون اللي يحبها بيان سور ماشي بون سون بروتوكول. فوالا بون جو بريفير كو سا سوا كوم سا. نحطوه يطيب. فوالا فوالا كي يطيب نولو. الوغ هنا رانا ولينا دوك نعقدو هاد الطويجن اللي درناه نحكمو حبيبابات. فوالا نضربوها. والبيض سيلو لا كونتيتي حبه ولا زوج. كان طويجن كبير زوج. دونك نخلوها ا بوتي فو نحطو البيض تاعنا نعقدو البيض تاعنا هكا. ندخلوه هكا شويه هكا نمشو. فوالا هنا كيما انا راني نطيب فوق طاجين تاع الفخار دونك انا نطفيلو باسكو يحكم السخانه نطفيلو ونخلي دوك البيض تاعنا تعقد انفيرون 15 سكوند 30 سكوند. فوالا دوك كي عقدناها الخبز فطير تاعنا راهو يطيب. دي كي يطيب اون فا لي فوار نشوفوهم في لاسيت دو بريزونطاسيون تاعنا في صحن التقديم وناكلوهم بالصحه والهنا ان شاء الله. هانا ولينا ليكم البطاطا فليو تاعنا راهي واجده. الخبز فطير تاعنا كان راهي تشهي ريحتها راهي تعبق. ما بقى لي غير نقول لكم بصحتكم وبصحتنا.